تاع معسكر، ça fait plaisir كي كنت في les 11 titulaires. C'est grâce الخدمة اللي خدمتها و travail اللي خدمته في السمانه كامله. كنت حايب ندخل باش نزيد le plus ونعاون l'équipe تاعي، parce que تشوف les résultats هادو كيجيك l'envie باش تدخل وتمد le plus. والماتش تاع غدوه ان شاء الله وجدنا له كيما كاع les matchs اللي فاتوا. ان شاء الله ندو les 3 points، ندخلوا بالعزيمه والارادة اللي لعبناها في كاع les matchs باش نكملوا toujours في المركز الاول ونوسعوا النقاط على الملاحقين تاعنا، باش هكذا نكونوا à l'aise.